طبيب يفاجئ العالم يكشف أن سبب جميع الأمراض هو شيء واحد، وأن علاجها مكون واحد وموجود في كل منزل، وهو علاج فعال لجميع الأمراض التالية: التهاب وتضخم البروستاتا، الضعف لدى الرجال والنساء، العقم، مرض السكري بنوعيه، أمراض القلب والشرايين، ارتفاع ضغط الدم، التهابات الجسم، تشمع الكبد، حصوات الكلى، تساقط الشعر، ضعف المناعة. ستتعرف اليوم معنا من خلال قناة الوصفات الزوجية على هذا العلاج الخارق الفعال لجميع هذه الأمراض. إنه القرنفل. نعم، هذا النبات المعجزة الذي يجهل الجميع فوائده الجمة والمفيدة للصحة. ولكن قبل أن نبدأ، فضلا وليس أمرا، نريد أن نجمع 1000 صلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وادعمنا بالضغط على زر الإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت القرنفل، أوقف الفيديو للحظة واضغط لايك للفيديو واشترك في القناة وفعل زر الجرس حتى نعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. من منا لم يستخدم القرنفل من قبل؟ فالقرنفل له فوائد لا تعد ولا تحصى، ولهذا السبب نجده في جميع المطابخ والمطاعم حول العالم. هناك المئات والملايين من الأدلة التي تثبت أن للقرنفل استعمالات طبية كثيرة منذ آلاف السنين، وقد استخدم على مر العصور لدى الكثير من حضارات مختلفة حول العالم. فيعتبر القرنفل واحد من التوابل الصحية الأكثر فعالية للحفاظ على الصحة، حيث أنه يستخدم طبيا في علاج الكثير من الأمراض. فيساعد شرب كوب يوميا من القرنفل في علاج مشكلة البروستاتا لدى الرجال والضعف، ويساعد في علاج العقم، ويحسن مستوى السكر في الدم، ويعالج الضغط المرتفع. ويعتبر القرنفل مكونا رئيسيا لعلاج أمراض الكبد ومشاكل الدورة الدموية والجهاز الهضمي. وينصح معظم خبراء التغذية العلاجية بتناوله يوميا، فجميعنا يتوفى القرنفل في منزله، ولكن من المهم أن نأكل بوعي حتى نتعافى بوعي. ويجب علينا أن نعرف في البداية ما هي أسرار القرنفل العلاجية والتغذوية. أولا، يجب عليك أن تعرف أن القرنفل من أقوى المضادات الحيوية الصحية والطبيعية، والذي إلى هذه اللحظة لم يكتشف له أي مقاومة ضد الأمراض مثل المضادات الحيوية الأخرى أو الكيميائية. ونأتي الآن لأهم أسئلة في مقطعنا، وهي: كيف نستخدم القرنفل؟ ومتى نستخدم القرنفل؟ وما هي الطريقة الأفضل للحصول على جميع فوائده الصحية؟ يمكن أن نستخدم ونتناول القرنفل بكل أمان بطريقتين، وهما: أولا، شرب منقوع القرنفل في الماء الساخن أو الحليب الدافئ مع العسل الطبيعي، أو عن طريق مضغ عود كامل من القرنفل كما هو. وتمتاز كل طريقة من هذه الطرق بفوائدها الخاصة. أولا، منقوع القرنفل. يفضل شرب فنجان من منقوع القرنفل على معدة فارغة لمن يعاني من مشاكل في الأمعاء. أما الأشخاص الذين لديهم حساسية من القرنفل على الريق، فيمكنهم أن يقوموا بشرب فنجان من منقوع القرنفل بعد تناول وجبة الإفطار دون خوف من تأثيرات ذلك على المعدة، خصوصا لمن يعاني من الحموضة وآلام المعدة والقولون. ولكن ما هو السر في شرب فنجان من منقوع القرنفل على الريق؟ يكمن السر هنا لوصول منقوع القرنفل كامل إلى المعدة، وتتميز المعدة بكونها وسط قاعدي ستعمل على تفكيك جزيئات منقوع القرنفل، وبالتالي ستعمل على خروج تلك المواد الفعالة التي تسمى بالأليسين، والتي تحمل صفات مقاومة للبكتيريا والفيروسات والفطريات. فيبدأ القرنفل بعملية تطهير الأمعاء والقولون. أما بالنسبة للأشخاص الذين يعانون من الديدان المعوية، وأيضا الأشخاص الذين يعانون من التهابات القولون، يقوم القرنفل بعلاج هذه الأمراض وتطهير الأمعاء والجسم. فيعمل القرنفل على تطهير كافة المسار الذي يمر به حتى يستقر في الأمعاء. كما أن القرنفل يحفز هرمون الكورتيزون الذي يعتبر مضاد للالتهابات ومضاد للأكسدة، والتي هي نفس صفات القرنفل، وبالتالي يعمل على رفع مناعة الجسم، وكما يساعد في خفض مستوى الكوليسترول الضار LDL. ويحتوي القرنفل أيضا على مادة السيلينيوم، والتي لها تأثير في علاج الضعف والتهاب وتضخم البروستاتا لدى الرجال. ثانيا، مضغ القرنفل، ويقصد بذلك هو تكسير أو طحن وهرس فصل القرنفل بالأسنان، الأمر الذي يحفز خروج المواد الفعالة من القرنفل، وعلى رأسها مادة الأليسين، والتي لها دور فعال في تنشيط الدورة الدموية وعلاج أمراض القلب وتعزيز الكوليسترول الجيد في الجسم وتخفيض الدهون الثلاثية. وكما يساعد مضغ عود
موجود من القرنفل في تنظيف الكبد من الدهون، الأمر الذي يجعل من القرنفل خصائص حارقة للدهون، خاصة الدهون المتراكمة على الأعضاء مثل الكبد. فيجهل العديد من الأشخاص أنه حين تتراكم الدهون على الكبد يتسبب ذلك في خلل في الجسم، مما يؤدي إلى الإصابة بمقاومة الأنسولين، والتي هي من أخطر مؤشرات بداية الإصابة بمرض السكري من النوع الثاني. لذلك ينصح خبراء التغذية بتناول حبة من القرنفل مضغا، حيث سيعمل ذلك على تفتيت تلك الدهون المتراكمة، ويساهم مضغ القرنفل أيضا على رفع الحساسية لهرمون الأنسولين في الجسم، وبالتالي سوف تقل مقاومته ويعود الأنسولين لطبيعته. وتناول القرنفل بأي طريقة سوف يعود على الجسم بالفوائد الجمة، لأن القرنفل يعمل على الجمع بين الأليسين والمواد الفعالة الأخرى، ومن هنا يثبت أنه صيدلية علاجية كاملة. فقد أثبتت الدراسات الحديثة أن القرنفل مطهر للجسم من السموم، ومضاد للالتهابات، ومضاد للبكتيريا، ومضاد للفطريات، ومضاد للفيروسات، ومنظم لسكر الدم، ومعالج لأمراض القلب، ومخفض لضغط الدم المرتفع، ومكافح خارق ضد السرطانات المختلفة، والتي من أبرزها سرطان البروستاتا. ولا يمكننا أن ينتهي مقطعنا بدون تزويدكم بأفضل وصفة صحية للقرنفل، وهي وصفة القرنفل مع الحليب الدافئ والعسل الطبيعي، بحيث يمكنك إحضار كوب من الحليب الدافئ وتخلط فيه ربع ملعقة من مسحوق القرنفل، وتحلي المزيج بملعقة من عسل النحل. داوم على استخدام الوصفة يوميا لفترة 10 أيام. ماذا يحدث في جسمك عند تناول القرنفل؟ يعزز الجهاز المناعي. تناولك لفنجان من مشروب القرنفل يوميا سوف يحفز من إنتاج خلايا الدم البيضاء في الجسم عن طريق زيادة الجلوتاثيون، وتعتبر خلايا الدم البيضاء هي الخلايا المناعية التي توفر الحماية ضد العدوى، في حين أن الجلوتاثيون مضاد قوي للأكسدة ويحمي الخلايا المناعية من خطر الجذور الحرة، وبالتالي سوف تنعم بمناعة قوية قادرة على مقاومة الكثير من الأمراض والفيروسات. التقليل من ضغط الدم. يقلل تناول القرنفل من ضغط الدم عند المرضى الذين يعانون من ارتفاع ضغط الدم، فهو يقلل من ضغط الدم عن طريق زيادة مضادات الأكسدة مثل الأوجينول، وتقليل مستوى البروتين التفاعلي سي، والذي يتسبب في الالتهابات وارتفاع ضغط الدم. يمنع تساقط الشعر. يحتوي القرنفل على مادة الستيرويد الذي يعالج الصلع، وهو نوع من أمراض فقدان الشعر الذي ينتج من الخلايا المناعية التي تهاجم بصيلة الشعر. قد يمنع ثنائي كبريتيد الدياليل في القرنفل على الاستجابة المناعية الذاتية وتحفيز إعادة نمو الشعر عن طريق زيادة الخلايا المثبطة للمناعة. يعالج البروستاتا. يحتوي القرنفل على مركبات طبية تساهم في علاج البروستاتا، فتناول القرنفل يقي أيضا من الإصابة بسرطان البروستاتا لدى الأشخاص الأصحاء. وكما ثبتت دراسة علمية حديثة أجريت في عام 2022 تبين أن الرجال الذين يتناولوا منقوع القرنفل يوميا تقل احتمالية إصابتهم بتضخم البروستاتا بنسبة 66%. وفي دراسة أخرى أجريت على الرجال تمت الإشارة أنه من المحتمل أن يكون للقرنفل تأثير مثبط على تضخم البروستاتا، لذلك يعد القرنفل أقوى علاج طبيعي لالتهاب وتضخم البروستاتا. كيف تتناول القرنفل لعلاج البروستاتا؟ كل ما عليك فعله هو إحضار 3 فصوص من القرنفل، وكوب من الحليب الدافئ، وملعقة عسل نحل طبيعي، وملعقة من حبة البركة. طريقة التحضير: أولا تقوم بطحن فصوص القرنفل جيدا، ومن ثم تقوم بمزجهم مع كوب الحليب الدافئ، ومن ثم تضيف إليهم ملعقة حبة البركة وتخلط المزيج جيدا، وفي النهاية تضع على المزيج ملعقة عسل النحل وتناول منه ملعقة يوميا قبل النوم ب30 دقيقة. مشاهدينا الكرام، هذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.